واغطيها على نار هاديه واسيبها بقى كده كل دقيقه كده، اقلبها تاني لغايه اما الدم بتاع اللحمه ينشف خالص واللحمه يتحول شكلها للون البني زي ما هنشوف. اهي زي ما احنا شايفين اهي لونها طبعا بقى بني كده، وانا اتاكدت ان كل السائل اللي هي نزلته شربته خلاص. انا بحب اضيف نص كوبايه ميه، ده عموما يعني على اللحمه اللي انا هعصقها، اللحمه المفرومه اللي هعصقها بحب اضيف نص كوبايه ميه علشان اتاكد انها استوت كويس. انا هضيف نص كوبايه ميه اهي.